البوسيدونيا أعشاب بحرية طبيعية وليست تلوث. تحياتي لكم أصدقائي أصدقاء تيتا شو. أثارت نباتات سوداء غريبة ظهرت على شاطئ البحر المتوسط الذعر في مصر، ولاحظ المواطنون وجود تلوث بشواطئ إحدى قرى الساحل الشمالي معتقدين أنه تلوث زيتي. وعلى الفور صرحت الدكتورة ياسمين فؤاد وزيرة البيئة المصرية أنه تبين عدم وجود أي نوع من أنواع التلوث بالمنطقة، موضحة أنها كميات من الأعشاب البحرية الطبيعية تسمى البوسيدونيا. وأكدت أن هذه النباتات مستوطنة في البحر المتوسط، وهي من أكثر الأعشاب البحرية انتشارا في مياهه، ولا تنتشر في المناطق الملوثة لأنها تعتبر رئة البحر المتوسط، حيث تكون مصدر هام لمد المياه بالأكسجين. كما ذكرت أنها مؤشر على جودة المياه الساحلية لأنها لا تنمو إلا في الأماكن النظيفة، كما أنها تعتبر غذاء هام للأسماك والكائنات البحرية.